اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض. ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض. ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض. ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن. ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن. أنت الحق أنت الحق ووعدك الحق ووعدك الحق وقولك الحق وقولك الحق ولقاؤك حق ولقاؤك حق والجنة حق والجنة حق والنار حق والنار حق والساعة حق والساعة حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا وإليك حاكمنا. فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا. فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. وما أسررنا وما أعلنا. أنت إلهنا لا إله إلا أنت. أنت إلهنا لا إله إلا أنت. اللهم لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا. اللهم لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. وأنقذتنا وفرجت عنا